Bonjour à tous, Dr Bahassid Ali, médecin dentiste et connu sur les réseaux sous le pseudo de Dr Blue. واليوم أنا عاودت وليت في لاصال اللي يحبوها كاع الناس باش نحكيو على ان سوجي اللي كاع الناس يحبوه ثاني اللي هو لي دون ساجيس. Le premier point اللي لازم تعرفوه على لا دون ساجيس سي اون دون اللي راح تتبدل من انسان لواحد اخر. واش معناتها باللي ما تقدرش تسقسي اون اوتر بيرسون، تسقسي باغ اكزومبل صاحبك كيفاش دار مع لي دون ساجيس. علاش؟ باسكو لا دون ساجيس تاعك ولا دون ساجيس تاعو ماهمش كيف سي با لا ميم شوز كاع. توت لي بيرسون كل واحد عنده دي دون ساجيس ديفيرون. لا دون ساجيس دو مانيير جينيرال راح تخرج لا ماجوريتي اون فا دير دو فير لاج دو 18 17 ans. À ce moment-là في هذا الوقت الا كان شفت بلي ما عندكش لي دون ساجيس، واش معناتها؟ كاين دو بوسيبيليتي. الاولى هي ما عندكش لي دون ساجيس، لا دوزيام سي كو لي دون ساجيس راهم من الداخل ولا بوزيسيون تاعهم راهي مبدله. علاش؟ باسكو اونكور اون فوا لا دون ساجيس سي اون دون اللي راح تتبدل من انسان لواحد اخر، تبدل لا بوزيسيون تاعها، تتبدل لا فورم تاعها، وتتبدل ثاني الوقت وقتاش تخرج. الا كان على لاج دو 18 ans كون عمرك 18 17 سنه لقيت بلي ما عندكش لي دون ساجيس، سي تري سامبل دير اون راديو بانوراميك تديها للدونتيست تاعك، هو يقول لك اسكو عندك لي دون ساجيس واسكو لازم تنحيهم. في حالات وين لا دون ساجيس تاعكم راح تخرج نورمالمون، دونك تروحوا للدونتيست باغ اكزومبل تشوف بلي لا دون ساجيس تاعكم لي 4 دون ساجيس خرجوا بيان، تعدوا عليهم وراهم تري بيان. في هذا لو كا لي ماناش راح نحوهم وماناش راح اون فالي تو سامبلومون راح نخلوهم في فمكم. اي كاين دي كا وين لي دون ساجيس راح يوجعوكم، وكاين بليزيور كا علاش راح يوجعوكم. لا بروميير ريزون سي كو ما تكونش كاينه البلاصه في فمكم. كما قلنا لا دون ساجيس ما راح ترومبلاسي حتى دون واحده اخرى، دونك راح تخرج. قادر يكون ليسباس ما عندكمش في فمكم، اي دونك لي دون ساجيس تاعكم راح يبوسيو الضروس تاعكم. كاين الناس اللي يقول لك كاع فمي راهو يوجع كي يخرجوا له لي دون ساجيس. لا دوزيام بوسيبيليتي سي كو بوندون وهما يخرجوا لي دون، لازم تكونوا على بالكم اللي كي يخرجوا لي دون راح يوجعوا لي دون، راح تحسوا باللي كاينه اون بريسيون تخرج. في هذا لو كا كاين ثاني ناس يوجعوهم لي دون ساجيس، مي في هذا لو كا راح لازم تروحوا للدونتيست، هو راح يقول لكم قادر يمد لكم دواء تشربوها باش يحبسوا لي دولور، اي دونك لا دون ساجيس تاعك ما راح تخرج تو سامبلومون. لوتر كا سي كو قادر لا دون ساجيس وهي تخرج elle va faire une poussée à la gencive، يخدم لكم اون انفلاماسيون في لا جونسيف. هذيك الانفلاماسيون هي اللي راح توجعكم. في هاد كاع لي كا كي تكون عندكم تو سامبلومون لا دولور لازم تروحوا ديريكتومون للدونتيست، سي تري سامبل. مي اون غرو هادو هما لي كا اللي قادر يصراو لكم. فوالا بور تيرميني كيما نقول لكم اشاك فوا ما تنساوش تبروسيو سنيكم.